المهندسين مين اللي طالب السمك؟ وكل اللي بنفكر فيه ان احنا نصطاد، كاننا ناس جعانه عايزه تصطاد عشان تاكل وبس. هو مش كأننا احنا فعلا جعانين وسعرانين وعايزين ناكل. قلت لكم يا جماعه ما تقلقوش طول ما انا معاكم، مفيش حد لا هيجوع ولا هيعطش. ليه يا كابتن؟ هو انت هتفتح بقالة هنا هون؟ يا ريت ايه بس، هناكل ونشرب من خير البحر. ده اسم البقالة؟ بالة ايه؟ ما تخلصنا يا عم قدوره بقى، هتجيب لنا سمك ولا نروح نشتري من بره؟ والنبي يا كابتن الله يسترك، ينفع تصطاد لنا طاجن بطارخ؟ عينيا، عايزاه ابيض ولا احمر؟ اي حاجه، المهم يبقى سخن. ممكن كمان سلطه رنجه؟ عينيا دي قبل عينيا دي. وانا عايز. لا مش مهم. وانت عايز ايه؟ لا انا لسه شايش عشان مستني خطيبتي. طب حرام حرام، انت عايز ايه؟ ايوه اعتبرني خطيبتي وجيت. عايز ايه يا خطيبتي؟ عايز شوربه سي فود مخليه. مخليه خالص؟ خالص. عينيا الاثنين. ده احنا هناكل سمك ونتسلى النهارده.